هذه جديدة عليك تبون، ولكن نعطيها لك في وجهك. اجيو تسمعوا الفضيحة واجيو تسمعوا اش واقع. تبون رئيس مزور وجابوا العسكر باش ينهبوا ويسلبوا اموال الجزائريين كيف العادة ويقضيوا به اغراض. ولكن الخطير هو ان تبيبين النقش وما كيسواش عبارة عن فخش من الفخوشه، والزوجة ديالو عبارة عن فيحه وعاهره، وديرها هو باش كيقضي بها الاغراض ديالو. كيصوروا العاقه ويسترزقون. دير القواد الشرعي ديالها هو اللي كيهزها ويوصلها عند مول اليوغورت. شكون هو مول اليوغورت؟ تبيبين، وراك عارفو شكون هو. هو اللي كيوصلها تال عنده وكيسلمها ليه بيديه في اوتيل شيراتون ديال وهران. كاينه هادية تبيبين ولا لا؟ قول ما كاينه. واش تلاقات الزهرة مع مول اليوغورت في اوتيل شيراتون في وهران ولا لا؟ قول الحقيقة. تبونوا الكراغله، كنتحداك يا تبيبين دير live وتقول المروكي راه كيكذب، ولكن انت عارف هاد الهضرة صحيحه. الزهرة مشات تلاقات مع رئيس الوزراء الاسبق ديال الجزائر باش traiter معاه les affaires. تلاقات معاه في اوتيل شيراتون في وهران. هاد اويحيى حتى هو نقش ما كيسواش، وقاتل الجزائريين وقاتل الكراغله وناهبهم. les affaires اللي traitات الزويهره مع اويحيى ساوين المليارات ديال الدولارات والمليارات ديال الاوروات. ومن بين اهم les affaires اللي traitات الزويهره مع اويحيى هو الصفقة ديال خروج سعيد بوتفليقه ولد بوتفليقه. هذا هو الخطير في الامر. بلاتي بلاتي، سعيد بوتفليقه هو خونا النقش اللي غادي تشوفوه في التصويره دابا. وغير البارح صدر قرار بالافراج على الممتلكات ديالو، وما دام صدر قرار بالافراج على الممتلكات ديالو فالافراج عليه غادي يكون حتى هو في هاد الايام. كونوا متاكدين وكذبوني، يقولوا لي لا، وعقلوا على هاد الهضرة اللي كنقول لكم. اذا l'affaire ديال القواده باش يخرجوا سعيد بوتفليقه الزمطه. وليدي المغاربه، دعموا خوكم، بغيتوش يوقف عندكم، خلي فضايحهم الدرع في العالم. تحياتي للمغاربة الاحرار، دعموا خوكم، راه باقي عندي ال bloc. الله يحفظكم ويخليكم. تحية للمغاربة الاحرار. الله الوطن الملك، وعاش المغرب وعاش المغاربة وعاشت الصحراء المغربيه. تحياتي لكم. تبيبين، لقيتيها كحلة زحله معايا يا وليدي.